السلام عليكم اخواني اخواتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا la vidéo. صراحة هذا الفيديو اللي غيكون spécial spécial spécial، كذلك spécial، كذلك متميز بحكم انه غن partager معكم واحد الحاجة اللي تسنيتها سنين ومنين، الحاجة اللي طالما كنت كنحلم نديرها واخيرا تيسرات بفضل الله، الحمد لله. ربي عمره ما كيخيب العبادة ديالو، ربي عمره ما كيطلب ما كيرجع العبد ديالو الا قصدو وطلبو وترجاه. الحمد لله ربي حقق لي الامنية اللي déjà اولا شحال هادي طالما حلمت بها. مهم باش نجيكم من التالي، بغيتكم تفرحوا معايا وتطلبوا معايا الله تيسر الامور كلها ونكمل ربي كل شيء بخير وعلى خير ان شاء الله. وبغيتكم تفرحوا معايا حتى نتوما وتدعيوا معايا بشي حاجة، يعني دعوات ليا زوينة، دعوات الخير وغترجع لكم ان شاء الله. ونتمنى الدعوات ديالكم تنبع من القلب ديالكم الخالص باش ربي يستجيب، لان الدعوات الخارجة او الخالصة اللي خارجه من القلب اكيد كتوصل وكيستجيبها ربي يعني سبحانه وتعالى. فالخبر اللي عندي لكم اخواني اخواتي، وعلاش يعني غبرت عليكم هاد ال période هادي، وعلاش وليت كنغبر à chaque fois، يعني كنبان شوية ونمشي تاني نغبر. المرة الاولى غبرت لانه جاو فيا الخطاب. غتلاحظوا باللي à chaque fois كنهضر لكم على الخطاب، هاد الخطاب المهم قصة عجيبة وغريبة ومريبه كذلك. ما نقدرش نشرح لكم كل شيء دابا لانه المهم ما نقدرش لظروف شخصية وكذلك عائلية، ما نقدرش نفصل في هذه. المهم اللي بغيتكم تعرفوه دابا حاليا هو انه الحمد لله مع تيسير الله، وانه في هذه الاثناء هذه وفي هذه اللحظة بالضبط اللي انا كنعمر فيها فيديو، كنسجل فيها فيديو، كنوجد للعرس ديالي، الحفل الزفاف ديالي اللي غيكون ان شاء الله نهار 19 في هذا الشهر هذا. غيكون مهم. مرحبا بكم الناس اللي كاينين في ورزازات وكيتبعوني من شحال هادي، مرحبا بكم مرحبا بكم. تقدروا تخليو لي les commentaires اللي باغي يحضر العرس، ماشي زعما شي عرس اللي غيكون فخم، وماشي شي عرس اللي غيكون قل، او ماشي شي عرس اللي كلشي غيحضر فيه، يعني الكراسة محدودين. غير بغيت ن partager الفرحة ديالي معكم كاملين. بامكاني كنت يعني غنغبر حتى ندوز كلشي، يعني نكون ولا ما نكونش، ونحضر يعني نشرح لكم ولا ما نشرحش، ولكن انا فضلت المتتبعين ديالي العزاز اللي كيبغيوني لشخصي واللي كيتبعوني يعني من البدايات ديالي لدابا. نتمنى انكم تفرحوا معايا، واللي كاين فرصة ومتبعني من شحال هادي فرصتكم باش انكم تحضروا وتفرحوا معايا. مرحبا باي واحد سواء من قريب ومن بعيد، وماشي غير الدعوة ماشي غير لصحاب ورزازات، حتى اللي كاين في شي مدينة اخرى وباغي اولا مشهي يحضر لشي عرس فمرحبا بالجميع. انا دابا كنعيط على كنعرض على كل شيء، ما عنديش مشكل. الا ما لقيتوش فين تكونوا ماشي مشكل، المهم الحضور ديالكم. المهم اللي بغى يجي مرحبا به. بالنسبة للناس اللي بغاو يجيو يعني من قلبهم باغيين يجيو يشاركوا معايا الفرحة ديالي، يكفي انكم تخليو لي les commentaires وتقولوا لي انكم عندكم رغبة كبيرة، ويعني عندكم رغبة وعندكم امكانيات انكم تحضروا، وانا اكيد غنجاوبكم في les commentaires وغنعت لكم، يعني نعطيكم النعت فين غتكونوا ولا فين غيكون العرس. ومرحبا بكم. يعني ماشي كنضحك معكم اولا كنتفلى اولا باغا ندير ال buzz ولا شي حاجة، بالعكس انا صراحة فاش كنكون مقلقة كنبعد من اليوتيوب واحد الفترة، اما فاش كنكون فرحانة كنبغي الناس كلهم يكونوا فرحانين معايا، و surtout في هذا النهار هذا اللي طالما تسنيتو صراحة سنين ومنين. كيف ما سبق لي قلت لكم انني كنتسنى هذا النهار الكبير عندي، وكنتسنى بفارغ الصبر امتى تجي الفرصة ديالي ونقدر انني نوجد لعرسي. واخا صراحة ما تسمعوش شي توجاد اللي صحاب لكم واش شي توجاد اللي كبير وكبير، مجرد عرس بسيط، تقاليد ورزازيه. المهم واخا زعما ما غنديرش تقاليد على حقها وطريقها، ولكن غندير شي حاجة ونخلي شي حاجة بحكم الظروف وصافي. المهم راكم عارفين باللي في هذه الفترة هذه، يعني في هذا العصر هذا، ولاو بزاف ديال الامور مقارضات. بصراحة ما كرهتش نديرو نص ديال التقاليد، ولكن ما المهم قدر المستطاع. وبالنسبة للناس اللي غيجيو يقولوا لنا علاش تفرعي لنا ريوسنا بهذا الشيء، العرس كيخصك انتي سيري ديري داكشي بعيد على السوشيال ميديا وهذا، ولكن انا كان هذا قراري والحاسم، وقرار زعما باقتداء انني ن partager معكم هذا الشيء. وان شاء الله الا تيسرت الامور غنصور لكم العرس من بدايته حتى لنهايته. الا ان شاء الله تيسرت الامور وقدرت ن partager معكم الميك اب ولا ال makeup artist اللي غتخدم ليا، وكذلك العرس يعني باللباس ديالو، ماشي بالتقاليد وانما ب les détails ديالو. نتمنى تيسر عندي الامور وكل شيء يدوز كيف ما بغيت ان شاء الله. قال لك ربي عمره ما كيخيب العباد ديالو، بنادم يتمنى وينوي شي حاجة فيها الخير لراسو وللناس، اكيد لا ضرر ولا ضرار. نتمنى من الله سبحانه وتعالى يجل ماشي يأجل وانما يسر الامور ويدير لي فيها الخير، والحاجة اللي غيكون فيها الشر وشي حاجة خايبة يبعد عننا الله، واكيد بعد علينا العين الحسود والعين الحاقده والعين الشريرة. راكم عارفين بلي دابا اي واحد كيبغي يدير العرس ولا شي حاجة، ولا في وسط العرس كتكون شي وحده باغا تعرس كتعيط على شي صاحبتها، ولا عند بالها هي صاحبتها، او لا عند بالها غير جارتها. المهم هي كتقول بلاتي نعرض على فلانه، كتجيها للعرس وكتصدق اش كدير. المهم هذوك المشعوذات كاينين وما اكثرهم، وكذلك غير العين الحاسده ما اكثرها، بلا كاع ما يمشي بنادم عند شي فقيه يدير من عنده شي داكشي ديال السحر وهذا والشعوذة. كاينين غير العين، بنادم كيشوف شي حاجات اللي ما كيقدرش حتى يخرج من فمو ما شاء الله ولا تبارك الله وهذا، لا بنادم كيشوف وكيقول شوف هذه علاش دارت، شوف هذه هذه، شوف هذه. ولكن انا مامنه بالله وثقتي بالله كبيرة، وعمر ربي ما يخيب شي واحد الا مامن به ومتوكل عليه. انا امنت بالله وتوكلت عليه، ما غنديرش ديك القضية ديال لا ما غنعرضش على هذه حيت غدير، ما غنعرضش على هذا، ولا انني نخبي العرس ديالي حتى كلشي يدوز هكاك، يعني حيتاش اي حاجة كتخافي منها هي اللي كتبقى لك في التالي. لهذا ما غنديرش في بالي داكشي ديال السحر وهذا، حيت بزاف ديال البنات كيقولوا لي لا ما تكثريش، راه هكا راه هكا راه هكا، او لا نقصي زعما. بالنسبة للعرس كاين اللي كيقول لي كاع بلا ما ديريه، بحال نصف العائلة كيقول لك لا ما ديريش راه غيجيب لك هادي غيجيب لك هادي النحس وهذا وهذا، راه لا زعما السحر كيف ما كان ما كيأذيش الا باذن الله، وربي الا طلبناه وتحصلنا بكلام الله وهذاك الشيء، راه ربي اكيد غيحميك من كل شر، غيحمي العباد ديالو من كل اذى، من كل سحر، من كل شر، يعني شر الخلق او شر، يعني شر الخلق بصفة عامة سواء كان جن ام انس. المهم ربي اللي كيحمي وربي اللي كيسر العباد ديالو. اخواني اخواتي، نتمنى انكم تفرحوا معايا كاملين في les commentaires وتباركوا ليا. واخيرا النهار اللي كنتمناه ولا اللي كنتسناه قرب، يعني قرب ان شاء الله، ما بقى ليه والو. بغيتكم تفرحوا معايا. وبالنسبة للناس اللي باغيين يحضروا مرحبا بكم، مرحبا والف اف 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 مرحبا. ما تنساونيش من اللايكات ديالكم، لايكوا الفيديو باش يطلع على اوسع نطاق ممكن، باش الناس يشوفوه بكثرة، باش اللي بغى يحضر مرحبا بكم. وكذلك اللي باقي ما اشتركش في القناة اشتركوا، ما عندكم ما يعني فرحوني، الا ما قدرتوش تحضروا فرحوني في القناة. يلا نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. تحياتي للجميع، كنبغيكم كاملين وبسلامه عليكم.